صباح الخير وأهلا وسهلا فيكم فيديو جديد على قناتي يوميات شامية. واليوم حبيت لكم كيفكم، طمنوني عنكم إن شاء الله بخير. وحبيت أنا وعم ساوي القهوة لكم شكرا على كلماتكم الحلوة، وبقول أهلا وسهلا لمشتركيني الجداد، وإن شاء الله قناتي تعجبكم. ولا تنسوني من لايكاتكم الحلوة، لأن اللايكات هي اللي بتدعم لي المحتوى، وطبعا قناتي بتكبر فيكم. كانت نايمة عنا أخته لزوجي ونحن عم نشرب قهوة، فبحكي له لجوزي ليش ما نعمل أكلة مو طيبة غير بأجواء الخريف. وطبعا هاي الأكلة أنا ما شاركتكم فيها أبدا، وقلت بصور لكم إياها، وهي أكلة الكشكة. وكتير ناس بتعرف تساويها أكلة الكشكة، وكل مين له طريقته سبحان الله، وكل محافظة إلها طريقتها، وكل بلد إلها طريقتها، وأنا رح أنقل لكم إياها بطريقتي أنا مثل ما منساويها وقت كنا بالشام. وطبعا أنا والله جايبة الكشكة جاهزة، ما ساويتها على إيدي لأني جربتها مرة وما نجحت معي، فاشتريتها جاهزة وبوصي عليها من الشام. وهلأ مثل ما يكون شايفين بجيب بصلة وحدة وبعملها جوانح رقيقة، وبحطها بالطنجرة وبحط عليها زيت زيتون. هاي الأكلة طبعا هي اختصاصية بالزيت الزيتون، يعني ما بتصير لا بالزيت النباتي ولا بتصير بالسمنة، لأنه هي نكهتها وطعمتها بالزيت الزيتون. وكل ما كترتي فيها زيت زيتون كل ما بتكون طعمتها أطيب. مثل ما شايفين حطيتها على النار وبلشت تحريك فيها. وطبعا انا ما بدي يتغير لون البصلة ابدا، يعني لازم يضل لونها ابيض مثل ما شايفين، بس انا بعملها بهاي الطريقة مشان البصلة تدبل، لانه اذا بده يتغير لون البصلة فما حلو لونها بقلب الكشكة. وبحط عليها مي باردة، طبعا الكمية اللي انتي بدك اياها. هلا انا مثل هاي الكمية بتكفيني انا وعيلتي للفطور، طبعا لانه انا بحط قدامها حواضر يعني، فهي حتكون الطبق الرئيسي. ولازم حركها بسرعة بالمي الباردة قبل ما تسخن، حتى ما تعملي تكتلات وتصير طعمتها بالاكل مالا طيبة. ايه، وبعد ما تدوب تماما، يعني هلا انا شفتها حسيت كأنها خفيفة شوي، فبرد بحط لها كبجاية تانية فوق هون وبحركها بسرعة. يعني لازم انتي تشوفي سماكتها قبل ما تسخن المي، حتى قد ما بدها كشكة تزيديها، وبدك تضلي عم بتحركيها لتبلش تسخن المي. بدل ما بلشت تسخن المي ما عاد بقى تعمل هيك هاي التكتلات وبتصير معنا تمام يعني. فبتركها يعني، وكل شوي شوي بحركها، فبين ما تسخن تتجانس معنا مزبوط. بكون انا على جناب عم فصص توم ودقه وجهزه، لانه بتا ما استوت وتجانست معنا لازم دغري اخر شي نزل لها التوم والنعناع. طبعا النعناع اليابس اللي قبل هالمرة ورجيتكم اياه، لانه بصراحة هاي الاكلة يعني شتوية وفيكن تقولوا خريفية، يعني هي هلأ وقتها، لانه كتير بتدفي وكتير طعمتها طيبة، وهي كمان كتير مغذية. وهلأ طبعا بنتي مثل العادة قال ماما شو ساوي لك، قلت لها يلا تعالي حركي الطبخة احسن ما هيك واقفة عم تتفرجي علي. وهلأ معنا الاكلة استوت، رح انزل الثوم فوقها، وبدي احط معلقة نعناع اخضر، وبخليها عم تغلي على النار مشان تاخد نكهة الثوم ونكهة النعناع، بس ما بخليها يعني وقت طويل. فيكي انت هلا انا هون عم زبط لها الملح تبعها، بتدوقيها وبتشوفي يعني بدها ملح اكتر، بدها اي شي تاني اكتر، فانتي بتزبطيها. يعني كل ست بيت سبحان الله بتعرف كيف تزبط النكهة بالطريقة اللي هي بتحبها. واخر شي حطيت لها زيت زيتون مشان تضل تاخد نكهة الزيت هي قبل ما يغلي، لانه بتعطي طعم كتير طيبة. وهلأ هيك بتكون طبختنا صارت جاهزة. فيك تأمري لها خبز على جنب وتحطيها قدامك. وهلأ مثل ما شايفين رح نبلش نحط الخضار اللي قدامها. هي بنحط قدامها فجل ليمون، اذا لقيتي بدها شوية حمض فيك تحطي لها فليفلة خضراء، اللي بتحبيه انت يعني من الخضار بتحطيه قدامها. طبعا
فبتحطي قدامها هلا مثل ما حكيت لك، ممكن تكوني مأمرة خبز وحاططي، وفيكي كمان تاكليها بدون خبز مثل ما شايفتيها بهي الطريقة. وحسب بقى سبحان الله كل ست بيت وكل عيلة مثل ما أنا متعودة تاكلها. هلا في ناس كمان بفتوا خبز دغري بقلبها وبيغلوها، سبحان الله يعني كل بيت حسب ما متعود بيساويها. أنا والله بأمر لها خبز عجنب وبحطها. وهيك فطورنا بيكون صار جاهز، خريفي وظريف ومفيد. وتاني يوم طلعنا على السوق، وحبيت صور لكم الأجواء. كانت الجو كتير حلو، يعني لا كان في شمس ولا كان في برد، أجواء خريفية بكل معنى الكلمة. وتمشينا شوي، يعني كان ضايق خلقنا كتير، وتمشينا بالأسواق واشتريت لي كم غراض ورجعنا على البيت. فحبيت اخذكم معي وصور لكم. ونحن عم نتمشى اشترينا هذا العصير. لازم كل ما نطلع على السوق، يعني بتعرفوا انتم شو اذا واحد ضايق خلقه بيمشي وبصير بده يشتري. فلما اشترينا الأغراض ورجعنا على البيت، فحبيت أنا أصور لكم طبختي مثل ما عودتكم بكل فيديو. بورجيكم شوي من روتيني وبورجيكم طبختي. وطبختي اليوم هي طبخة الششبرك. ما بعرف إذا الناس يعني كل الناس بتعرفها أو لا. كمان هي فيكم تقولوا أكلة خريفية وأكلة كتير طيبة. وهلأ رح أبلش معكم. مثل ما شفتوا حطيت 3 كاسات طحين متعدد الاستعمالات، وحطيت فوقه رشة ملح، وحطيت فوقه طبعا على جنب أنا كنت حاطة مي مفترة. حطيت معها خميرة وحركتها شوي وحطيتها فوق الطحين شفتوا. وحطيت شوية زيت زيتون، إذا بتحبوا تحطوا زيت نباتي عادي اللي بتحبوا. وحركتهم. هاي طريقة العجينة كتير سهلة وبسيطة، يعني كل ما بتلاقوها انه ما تجانست معكم فيكم تحطوا لها شوية مي. شوفوا ما احلاها طلعت. هلا هيك جاهزة، رح اترك العجينة ترتاح. حطيت لها شوية زيت زيتون على الوش وحاتركها ترتاح. كون انا عم جهز الحشوة تبعها. ويا ريت تكتبوا لي انتم بالتعليقات مين بيطبخها وشو الطريقة اللي بيطبخها ومن اي بلد، لحتى اعرف يعني كيف هاي الاكلة، كيف كل بلد شو مسماها وشو بيحكوا عنها. وهلأ الحشوة بكون حطيت زيت نباتي بالمقلاية، وبحط فوقها اللحمة وبحركن مثل ما شايفين. بعدين بحط عليها بصلة صغيرة مفرومة ناعمة كتير، بس لحتى تعطي النكهة مع البصل. وبحط لها ملح وفلفل وبلش حركها كتير منيح لحتى تستوي. وطبعا اللحمة بدها تكون ناعمة كتير حتى ما تعذبني وانا عم بعمل الششبرك. ومثل ما يكون شايفين بدل ما استوت اللحمة وخلصنا عرفناها انه استوت مزبوط، بنزل عليها البقدونس. بقدونس انا فارمته كتير ناعم وغاسلته ومجهزته على جنب. وهلا نزلته بهي الطريقة اللي انتو شايفينها، وبحركن شوي بس لحتى البقدونس اللي حطيناها يعني تدبل، ومشان كمان تعطي النكهة الطيبة. هيك بتكون الحشوة خلصت. وهلأ بدنا نبلش نرق العجينة. بدي خليها لتبرد اللحمة مشان ما تعذبني وانا عم ساويها القراص. وهي العجينة اللي اجيتكن اياها قبل شوي بلش رقها وتكون ناعمة كتير معنا. بجيب فنجان او حسب المقاس اللي انتو بدكن اياه، وبلش قطعها لقراص صغيرة. وبعدين بحط لها بلش اشتغل فيها وبحط لها اللحمة. وهلا انا عم حط اللحمة بقلبها وساويها بهي الطريقة اللي شايفينها. رح احكي لكم قصة الششبرك. الششبرك اكلة مشهورة كتير ببلاد الشام، واغلب الناس بيحبوها. وفي ناس بتقلها ششبرك وفي ناس بتقلها أذان الشايب. والأتراك سموها ششبرك لأنه كلمة شش هي قبعة ودرك يعني العساكر، فسموها شش درك. بس بلاد الشام طبعا كتير ما تكررت ومن منطقة لمنطقة فصار وصلت لكلمة ششبرك، فهي معناتها.
وفي ناس بيقولوا لها كمان الباشا وعساكره، بس طبعا بيحطوا معها هديك الكبة اللبنية، بيحطوا معها هدول الششبرك. طبعا هي سموها ششبرك لأنه هي مثل قبعة الدرك بتركيا. فسبحان الله، شوفوا حتى شكلها يعني بتحسيها هيك. وهلأ بعد ما جهزتهم بدي ساوي اللبن. هلأ مثل ما شايفين هذا اللبن طبعا شغل ايدي. انا بشتري اللبن من الحلاب وبساوي اللبن العيران وبساوي لبنة على ايدي. وهذا اللبن شايفين ما احلى. ان شاء الله شي يوم بدي نزل لكم كيف الطريقة اللي بساويها. واخواتنا المصريين بيقولوا له الزبادي. واهلا وسهلا فيكم، اكتر متابعيني هن من اهل مصر. عن جد انا بحبكم كتير وبتشكركم كتير على كلامكم الحلو. وهي اسمها الزبادي، فانا حبيت احكي مشان المتابعين اللي عندي. وبعد بحطهم هيك بالخلاط وبلش بضربهن. ما بدهن شي كتير سهلة، يعني حسب الكمية اللي انتو بدكن اياها. هلا انا بدي اعمل تقريبا يعني شي كيلين لبن. انتو بتعرفوا هاي الاكلة الاولاد كتير بيحبوها، وبالذات عندي انا اولادي كتير بيحبوها. وما بيتاكل معها خبز وما بيتاكل قدامها شي، فلازم تكون الكمية كبيرة حتى العيلة كلها تشبع. ولو زاد حتى بتاكليها باردة سخنة كتير طيبة. وهلأ انا الكيليين لبن بحط لهم معلقتين كبار نشا، او حسب انتي الكمية اللي عاملتيها. يعني كل كيلو نشا كل كيلو لبن بده معلقة نشا كبيرة. بس هيك، ما بدها شي اكتر من هيك. وبحطها على النار. واذا بتشوفوا اللبن اذا كان حامض بتكسري الحمض تبعه بشوية ملح. طبعا انا عاملته على ايدي فما بدي يعني احط له ملح ولا احط له شي لانه ماله حامض. وهلا بضل بحرك اللبن لحتى يغلي. وقت يبلش يغلي بنزلهن وحدة وحدة وعلى مهلي، يعني مشان ما ينتزعوا او ينزلوا فوق بعضهن. بس تخلص الكمية، يعني كل شوي شوي بعملن هيك تحريكة خفيفة مشان ما يلزقوا ببعضهم. وما تخافي، يعني مستحيل انه يلزقوا ببعضهم لانه كلهم بتا ما غلى عليهم اللبن بيجمدوا. شايفين هالمنظر؟ والله منظر بشهي وطعمه كمان كتير طيبة. وبخليهم طول ما انه العجينة فايشة على وش اللبن فمعناتها ما استوت. بتا ما بلشت تستوي بتنزل لتحت. وهلأ حطيتهم على جنب. وبدي حطيت معلقة سمنة، وبكون داقة توم كتير ناعم وبحطهم بقليهم شوي مع السمنة. وبعدين بكون عاملة على جنب الكزبرة فارمتها ناعمة وغاسلتها. بس شوي ياخد التوم النكهة بلش عليه الكزبرة، بنزل عليه الكزبرة وبحركهم كتير منيح لحتى تدبل الكزبرة. وانا بهذا الوقت بكون حاطتهم على جنب الششبرك عم تغلي مشان تستوي العجينة كتير معنا منيحة. فيك تطلعي وحدة وتدوقيها، يعني بتبين معك اذا استوت ولا لا. بعد ما دبلت معنا الكزبرة بهذا الشكل، هلأ مثل ما هي وهي عم تغلي اللبن بنزل عليها الكزبرة والثوم. بحركيهم. هلأ بحركهم كتير منيح مشان يختلطوا كلهم مع بعضهم. هي نكهة السمنة كمان بتعطي نكهة كتير طيبة للبن، يعني بتعطيه دسامة مع الكزبرة والثوم. كتير طعمتها الأكلة بتصير طيبة. خليهم يغلوا شوي بس وبلش سكب. وانتي بقى بتقدميها بالطريقة اللي بتحبيها. بتحبي تحطي على وشها كزبرة، تحطي مكسرات. طبعا المكسرات هي اكتر شي بتاكل الصنوبر، بس اكلات اللبن كلياتها بتلبق لها هي الصنوبر اكتر شي بصراحة. وهيك بتكون طبختنا خلصت. وهيك بيكون غدانا صار جاهز.
يا ريت تجربوها لأنها عن جد كتير طيبة. ومثل ما بتعرفوا بلشت السهرة الطويلة وهي سهرات الخريف، فالواحد لازم انه يعمل شي يتسلى، فقمت اعمل لولادي كوكتيل منه بيتسلوا ومنه بيشربوا شي يغذيهم. وكوكتيل الموز والحليب كلكم اكيد بتعرفوه، فقلت انا ساوي لهم كل واحد كاسة بدي احط لهم معها بيضة. هلا البيضة هي ما لها شي ضروري يعني، بس قلت يلا بتعطي دسامة اكتر وبيتغذوا فيها اكتر. وحطيت لهم عسل بدال السكر لانه في فائدة اكتر. انا ما بدي احط لهم سكر حتى ما اكسر الدسامة وروح فائدة الكوكتيل. وانا من النوع اللي كتير بحب هذا النوع الكوكتيل، كتير بحبه. احيانا اذا عندي فواكه تانية مثل الكيوي، مثل يعني اي نوع تاني بحطه معهم مع الحليب بتعطي نكهة كتير طيبة. فاليوم ما عندي غير موز وحليب وقلت خلص بكفي. كنت عاملة انا على جنب اكلة حلو، والأكلة بسيطة كتير، عبارة عن كيك ساويته على ايدي وعجنته مع الشوكولا وشوية مكسرات وحطيت لهم على وشه كريمة، يعني غيرنا شوي وكانت سهرة كتير حلوة. وبتعرفوا انتو الواحد طول ما له سهران لازم يكون عنده شي يتسلى فيه، فخلي التسلاية بشي مفيد يعني لإلنا وللولاد. وهيك فيديونا لليوم بيكون خلاص. وبحب لكم لا تنسوني من دعمكم ومن لايكاتكم ومن تعليقاتكم الحلوة، ولا تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام. وبحب لكم ان شاء الله تضلوا بخير وسلام.